شو الأراضي في الجزائر كبيرة، شو خضرة خلاص ما شاء الله. بلادنا كبيرة خلاص، شوف خضرة ما شاء الله. شاه تفكر l'Afrique كاملة. مبلولة، شوف الأرض، شوف مش شايحة. الجزائر، هنا الجزائر، رانا في بين عنابة وسكيكدر، هنا حدود. طريق هنا هذا يبيع الفول، شوف وسخ partout، العباد تتوسخ. شوف الفول في الطريقة. السلام عليكم. فول هذا فول مدمس. ايه فكرتينا يا صاحبي، ايامات هذا فول ولي غول قدامنا هكذا. قداه الوحدة هذه؟ كان 15. هذا كان بكري في عنابه في la colonne هكذا، كان واحد بكري. لا دوكا دوكا تمشي مع الطريق خير. صغير، انا كنت صغير ابتدائي، واحد دائما حاط واحد الابتدائي كيما يقولوا المصري فول مدمس. الفول المدمس. لا كيما عملنا بو الشيخ بالكمونه، بالك يخرج فور خلاص. 30 ولا 35؟ لا 15 10 25. صحتكم خويا. عايشك غير كثر خيرك. عملنا بو شحال. بلادنا شابه خويا، خضرة. شوف اللي كاينه حاجة وعلى الوسخ هاك normalement عبرك واش شوف sachet كحلة والله العظيم. لا لا تشوف يطيشوا الناس هاك تشوف. ها؟ كاين ولا جيش؟ عمل حط برك، حط واش تحط وفضل عمر برك. دوك نقول لك 15 ولا 20 ولا 30. خاصك راه باع وروح الشيخ، باع وروح هذا. تقدر تقول هذه تاع الترواح الشيخ. c'est bon هكا ملاحة بوا bien. هذا المصاروة 12 تاع الليل يحطوه في الطابلة الصفرة، يعيطوا لها، يعيطوا الفول المدمس. كما يقولوا هما بالطعمية. لا زدنا شوية كمون هذاك. سلام سلام. دير الأحمر هذا. حط بلا طيبوا هنا sur place. ها؟ حط شوية ماء، حط شوية. هذا فكرتيني في la colonne في عنابه في les années 80. زيد شوية ماء، زيد. هذاك هو الصح بالك. ايه كاين واحد دركا شربو كامل. ايه نهضر معاك هو مديري. يا خويا قال لك الفول المدمس. يا خويا. راحت هربت هربت. هاي شكرا خويا، ربي يعاونك. ها هاي بسلامة خويا العزيز. هذا هنا قال لك فول المدمس. هذه الحدود بين عنابة وسكيكدة لهنا، لا حدود لا والو، من الحدود. وديما خوخة، أنا رايحين الخوخة. هذا هنا المانع.